هذا الفيلم الوثائقي من زاوية حيادية تماما، لا يدافع عن صدام حسين ولا يهاجمه، بل يسعى إلى عرض الوقائع كما هي، مدعومة بالأبحاث والشهادات التاريخية. هدفه إتاحة فهم متوازن للأحداث بعيدا عن التحيز لأي طرف أو رؤية سياسية. حين نذكر اسم صدام حسين تتقافز إلى الذهن صور متناقضة: زعيم يرفع راية القومية العربية متحديا القوى الكبرى، وحاكم يضرب بيد من حديد ويقود بلاده إلى صراعات دامية. فهل كان صدام بطلا قوميا أم طاغية دمويا؟ هل كان حارسا لبغداد أم سببا في سقوطها؟ منذ ولادته في قرية العوجة سنة 1937 وحتى إعدامه في بغداد بعد 67 عاما، ظل الرجل مثار جدل واسع في العراق وخارجه. ترك وراءه دولة مثخنة بالجراح، ولكنه ترك أيضا إرثا يراه البعض رمزا للكرامة العربية. في هذا الوثائقي سنغوص في محطات حياته، نقرأ طفولته القاسية وصعوده السريع في حزب البعث، وصولا إلى حكم مطلق لم يعرف الرحمة ولا التراجع. سنستعرض حرب 8 سنوات مع إيران، وغزو الكويت، والحصار الذي حول العراق إلى سجن كبير، ثم لحظة سقوط بغداد وما تبعها من فوضى. لن نحكم على الرجل، بل سنقدم الحقائق كما هي، ونترك لك أيها المشاهد أن تجيب عن السؤال الذي شطر العالم نصفين: صدام حسين بطل أم طاغية؟ حين نفتح صفحات الطفولة الأولى لصدام حسين، نجد أنفسنا أمام مشهد متواضع في قرية العوجة التابعة لمدينة تكريت في شمال العراق. ولد صدام في 28 من نيسان سنة 1937 لأسرة ريفية فقيرة. كان أبوه مزارعا بسيطا، لكنه توفي قبل ولادة صدام، فشب الطفل يتيم الأب. وقد أثر ذلك الحرمان المبكر على شخصيته، إذ عاش صدام أولى سنوات عمره في كنف أمه صبحة طلفاح التي تزوجت لاحقا برجل آخر. ويروي المؤرخون أن علاقة صدام بزوج أمه كانت متوترة، ما دفعه للهرب من البيت في صغره والانتقال للعيش مع خاله خير الله طلفاح في تكريت. شكل خاله شخصية محورية في حياته، إذ كان رجلا متدينا ذا ميول قومية، يحمل كراهية شديدة للنفوذ البريطاني في العراق. ويروي التاريخ أنه كان يكثر من الحديث عن ظلم الاحتلال البريطاني وما خلفه من انقسامات داخل المجتمع. هذه البيئة الفكرية القومية زرعت في ذهن صدام بذور العداء للاستعمار، وشكلت نظرته المبكرة للعالم. دخل صدام المدرسة في سن متأخرة نسبيا، وكان طريقه إلى التعليم شاقا. كانت العوجة قرية تفتقر إلى البنية التعليمية الحديثة، لذا اضطر إلى قطع مسافات طويلة سيرا على الأقدام للوصول إلى المدرسة في تكريت. رغم ذلك أظهر الطفل ذكاء ملحوظا وإصرارا على التعلم، ما لفت انتباه معلميه الذين وصفوه بأنه شديد الانضباط وقوي الإرادة. مع تقدمه في العمر بدأ يميل إلى القراءة في الفكر القومي العربي، وخصوصا أفكار حزب البعث الذي كان يروج آنذاك لمبادئ الوحدة العربية والاشتراكية والتحرر من الاستعمار. هذه البيئة الفكرية القومية زرعت في ذهن صدام بذور العداء للاستعمار، وشكلت نظرته المبكرة للعالم. دخل صدام المدرسة الثانوية في بغداد، وهناك بدأ احتكاكه الفعلي بالحركات القومية. تشير بعض المصادر إلى أنه انضم إلى حزب البعث في سن مبكرة، وشارك في نشاطاته السرية المناهضة للنظام الملكي. كان الحزب وقتها ينظم اجتماعات سرية وينشر منشورات تدعو إلى الثورة على الحكم الملكي وإقامة نظام قومي جمهوري.
عام 1959 شكل نقطة تحول في حياة صدام الشاب. شارك في محاولة اغتيال رئيس الوزراء عبد الكريم قاسم الذي كان قد أطاح بالنظام الملكي سنة 1958 وأقام نظاما جمهوريا. فشلت المحاولة وأصيب صدام بجروح أثناء العملية، واضطر إلى الهرب إلى سوريا ثم إلى مصر، حيث قضى سنوات في المنفى. هذه التجربة تركت بصمتها عليه، إذ وفرت له فرصة الاختلاط بنخبة سياسية عربية ومتابعة أحداث المنطقة عن قرب، خصوصا صعود جمال عبد الناصر كرمز للقومية العربية. في مصر واصل صدام تعليمه، فالتحق بمدرسة ثانوية هناك، وتبع نشاطه السياسي داخل أوساط الطلاب العراقيين. هناك تبلورت شخصيته كمناضل بعثي يجمع بين العمل السري والدراسة. بعض الشهادات تروي أنه أبدى قدرة كبيرة على التنظيم وحشد الأفراد، وأنه كان حاد الطبع صارم القرارات، وهي صفات ظلت تلازمه طوال مسيرته السياسية. عاد صدام إلى العراق سنة 1968 بعد نجاح انقلاب البعث الذي أطاح بالرئيس عبد الرحمن عارف لتبدأ مرحلة جديدة من حياته، غير أن تلك المرحلة تشكل موضوع الفصل التالي، فيما يبقى هذا الفصل مدخلا لفهم كيف أسهمت طفولته الصعبة ونشأته القبلية وتجارب المنفى في صياغة شخصيته القوية وإصراره على إمساك بزمام الأمور لاحقا. حين عاد صدام حسين إلى العراق في صيف سنة 1968 كان البلد قد دخل مرحلة جديدة تماما، فقد أطاح انقلاب عسكري بنظام الرئيس عبد الرحمن عارف، وجاء بحزب البعث إلى السلطة بعد محاولات سابقة فاشلة. كان صدام وقتها في 31 من عمره، يملك خبرة سنوات المنفى وتجربة التنظيم السري، ويتميز بقدرة على التخطيط والعمل خلف الكواليس. استقبل رفاق الحزب عودة صدام بحفاوة بالغة، إذ كان معروفا لديهم بحماسه وانضباطه، وسرعان ما التحق بالمكتب العسكري للحزب، ثم أسندت إليه مهمات حساسة تتعلق بالأمن الداخلي وتنظيم كوادر الحزب. لم يكن صدام في تلك المرحلة واجهة سياسية، بل كان رجل المهمات الصعبة الذي يدير من وراء الستار شبكة متنامية من الأجهزة الأمنية. في الأشهر الأولى لحكم البعث بدأ صدام يثبت نفسه كرقم صعب داخل القيادة. كان أحمد حسن البكر رئيس الجمهورية ورجل الدولة الأكبر سنا والأكثر خبرة، لكن صدام امتلك ما لم يملكه البكر: طموحا لا يهدأ وشبكة من الأنصار الشباب الذين وثقوا بقيادته. عمل على تأسيس جهاز حنين، وهو تنظيم سري يهدف إلى حماية الحزب من أي محاولات انقلابية، وإلى مراقبة الضباط والمسؤولين الذين قد يشكلون خطرا على النظام الجديد. هذه الخطوة أعطته نفوذا واسعا، إذ صار يعرف تفاصيل تحركات كبار الضباط ويملك قدرة على التدخل في القرارات الحساسة. كان العراق في تلك المرحلة ساحة صراع إقليمي ودولي. الاتحاد السوفيتي والولايات المتحدة يتنافسان على النفوذ، والحركات القومية واليسارية تتناحر على السلطة. أدرك صدام أن بقاء الحزب في الحكم يتطلب السيطرة الكاملة على الجيش والأجهزة الأمنية، فبدأ بعملية إعادة هيكلة واسعة استبدل خلالها الضباط غير الموثوق بهم بعناصر بعثية شابة موالية له. هذه الخطوة أعطته نفوذا واسعا، إذ صار يعرف تفاصيل تحركات كبار الضباط ويملك قدرة على التدخل في القرارات الحساسة. بحلول أوائل السبعينيات صار صدام الرجل الثاني في الدولة، وإن لم يحمل هذا اللقب رسميا إلا لاحقا. كان البكر يعتمد عليه في إدارة ملفات الأمن والاقتصاد، خصوصا بعد قرار تأميم النفط سنة 1972، وهو القرار الذي غير اقتصاد العراق جذريا. لعب صدام دورا رئيسيا في تنظيم عملية التأميم وضمان ولاء الكوادر الإدارية والفنية، مستخدما مزيجا من الترغيب والترهيب. في الوقت نفسه بدأ صدام يطبق سياسة المركزية الصارمة،
فكل ما يتعلق بتعيين كبار المسؤولين أو عزلهم صار يمر عبر مكتبه. أنشأ جهاز المخابرات العامة ووسع قدرات الأمن الداخلي إلى حد غير مسبوق، فصارت الدولة تعرف كل صغيرة وكبيرة عن مواطنيها. يرى بعض المؤرخين أن هذه المرحلة هي التي أرست دعائم الدولة الأمنية في العراق، حيث أصبحت السلطة السياسية والأمنية متداخلة إلى درجة لم يعد ممكنا الفصل بينها. رغم ذلك لم يكن حكم البعث في بدايته يخلو من تحديات، فقد واجه تمردا كرديا في شمال العراق بقيادة مصطفى البرزاني، بالإضافة إلى انشقاقات داخلية وصراعات على النفوذ بين أجنحة الحزب. لعب صدام دورا محوريا في إدارة هذه الأزمات، إذ قاد بنفسه مفاوضات مع البرزاني انتهت باتفاقية الحكم الذاتي سنة 1974، لكنها انهارت بعد وقت قصير، فعاد الصراع المسلح من جديد. في المجال الداخلي أطلق صدام برامج لتطوير التعليم والصحة والبنية التحتية، زادت معدلات محو الأمية بشكل ملحوظ، وتوسعت شبكات الطرق والمشاريع الصناعية. هذه الإنجازات أعطت الحزب شرعية شعبية وعززت صورة النظام كقوة تحديث وتطوير، رغم الطابع الصارم الذي كان يرافق كل هذه السياسات. بمرور الوقت أصبح صدام الوجه الحقيقي للحكم، حتى مع بقاء البكر رئيسا للجمهورية. كان هو الذي يدير الاجتماعات الحاسمة ويوقع على القرارات المصيرية ويشرف على السياسات الاقتصادية والعسكرية. بعض الباحثين يصفون هذه المرحلة بأنها التمهيد للحكم الفردي، إذ بدأ صدام ببناء قلد شخصية تتمحور حوله، مستخدما الإعلام الرسمي لترويج صورته كقائد شاب حازم وقادر على حماية العراق. مع نهاية السبعينيات ظهرت علامات تراجع صحة أحمد حسن البكر، ما فتح الباب أمام صدام لتعزيز قبضته أكثر فأكثر. في تموز سنة 1979 أعلن البكر استقالته لأسباب صحية، وتسلم صدام منصب رئيس الجمهورية ورئيس الوزراء والأمين القطري لحزب البعث، جامعا السلطات الثلاثة في يده. من اللحظة التي أصبح فيها رئيسا بدأ عهد جديد من الحكم، تجلى في الاجتماع القيادي القطري الشهير، حيث ألقى صدام خطابا مطولا أعلن فيه اكتشاف مؤامرة ضد الثورة، وتمت تصفية عدد من قيادات الحزب المتهمين بالتآمر. كان ذلك الحدث رسالة واضحة بأن أي معارضة حتى داخل الحزب لن يسمح لها بالبقاء. بهذه الخطوات تحول صدام من الرجل الثاني إلى الرجل الأوحد في العراق، ممسكا بمفاتيح السلطة السياسية والعسكرية والأمنية. لقد اكتملت ملامح النظام الذي سيقود البلاد خلال العقود التالية، نظام يتمحور حول شخص واحد ويعتمد على الأجهزة الأمنية كعمود فقري لبقائه. هذا الصعود السريع لم يكن محض صدفة، بل نتيجة تخطيط طويل وصبر استراتيجي. فمنذ أيامه الأولى في الحزب كان صدام ينسج شبكته ويقصي حصومه بخطوات محسوبة، حتى وصل إلى لحظة أصبح فيها أقوى رجل في العراق بلا منازع. لكن الطريق أمامه لم يكن سهلا، فقد كانت المنطقة تغلب الأحداث، والمرحلة القادمة ستشهد مواجهة أكبر لاختبار لسلطته. حين نمعن النظر في تاريخ العراق الحديث، نجد أن العلاقة بين الدولة المركزية وبين مكونات المجتمع العراقي الكبرى، الشيعة في الجنوب والأكراد في الشمال، كانت دوما علاقة مركبة ومعقدة تتراوح بين الشد والجذب، بين محاولات الاحتواء والإدماج من جهة، ومحاولات التمرد والانفصال من جهة أخرى. ومع وصول صدام حسين إلى قمة السلطة في أواخر سبعينيات القرن العشرين، أصبحت هذه العلاقة أكثر حساسية وتأثيرا في مسار حكمه وسياساته. بالنسبة للمكون الشيعي، فإن العراق كان منذ تأسيسه بلدا متعدد الطوائف والأعراق، لكن السلطة السياسية تاريخيا كانت في أيدي نخب سنية، سواء في العهد الملكي أو في الجمهورية التي تؤسست بعد انقلاب سنة 1958. ومع صعود حزب البعث وسيطرة صدام استمر هذا النمط، حيث سيطر على مفاصل الدولة ضباط وسياسيون معظمهم من العرب السنة القادمين من مناطق وسط العراق.
ورغم أن النظام البعثي رفع شعارات قومية وعلمانية تدعو للوحدة والمساواة بين المواطنين، إلا أن الشيعة كثيرا ما شعروا بأنهم مهمشون سياسيا واقتصاديا، خصوصا في تمثيلهم في المناصب العليا والمؤسسات العسكرية والأمنية. اندلعت العلاقة بين النظام والشيعة في لحظات توتر عديدة، أهمها ما جرى بعد انتصار الثورة في إيران سنة 1979، إذ شعر صدام بخطر انتقال العدوى الثورة إلى العراق، وبدأ يتخذ إجراءات أمنية مشددة ضد رجال الدين الشيعة ونشاطاتهم السياسية. هذا التوتر تصاعد أكثر بعد اندلاع الحرب العراقية الإيرانية سنة 1980، حيث خشي النظام من ولاء بعض القوى الشيعية لإيران، وقام بعمليات اعتقال وإعدام طالت بعض المعارضين البارزين، وكان أبرزهم المرجع محمد باقر الصدر الذي أعدم سنة 1980. هذه الأحداث تركت جرحا عميقا في ذاكرة المجتمع الشيعي العراقي، وزادت من حدة التوتر بين الطرفين. بعد نهاية الحرب الخليجية الثانية سنة 1991، اندلعت انتفاضة شعبية واسعة في الجنوب ذي الغالبية الشيعية، استغلت الانهيار العسكري والنفسي للنظام بعد انسحابه من الكويت. هذه الانتفاضة شملت عشرات المدن ووصلت إلى مشارف بغداد تقريبا، لكنها جوبهت برد عنيف من قوات الحرس الجمهوري، ما أدى إلى مقتل عشرات الآلاف من المدنيين وتدمير البنية التحتية في مناطق الجنوب. لاحقا اتهم النظام باستخدام القوة المفرطة وحتى الأسلحة المحرمة لقمع هذه الانتفاضة، وهو ما شكل نقطة تحول في العلاقة بين الشيعة والنظام، ورسخ شعورا عميقا بالعداء والاضطهاد. أما بالنسبة للأكراد فقد كانت العلاقة معهم أكثر تعقيدا وطولا في سلسلة الصراع المسلح. منذ بداية حكم حزب البعث كانت هناك محاولات لعقد اتفاقيات مع الحركة الكردية بقيادة مصطفى البرزاني، وتم التوصل إلى اتفاق الحكم الذاتي سنة 1970، لكن هذا الاتفاق لم يطبق بالكامل، وتجددت المعارك بين الجيش العراقي والبشمركة. مع صدام حسين برزت سياسة تجمع بين القمع العسكري والتفاوض السياسي، فكانت هناك حملات عسكرية قاسية في منتصف سبعينيات القرن الماضي أدت إلى نزوح آلاف الأكراد، لكن في الوقت نفسه استمرت المفاوضات والوساطات الدولية. ذروة الصراع جاءت خلال سنوات الحرب العراقية الإيرانية، حيث تحالف بعض الفصائل الكردية مع إيران ضد النظام العراقي، فرد صدام على هذا التحالف بحملة عسكرية واسعة عرفت بالأنفال بين سنتي 1988 و 1989، وهي الحملة التي شملت تدمير مئات القرى الكردية واستخدام الأسلحة الكيميائية في مدينة حلبجة، ما أدى إلى مقتل آلاف المدنيين. هذه الحملة كانت من أكثر الأحداث إثارة للجدل في تاريخ صدام، إذ اعتبرها مؤيدوه ضرورة لإنهاء التمرد المسلح المدعوم من الخارج، بينما وصفها معارضوه بأنها جريمة إبادة جماعية. بعد حرب الخليج الثانية استفاد الأكراد من فرض مناطق حظر الطيران شمال العراق من قبل الولايات المتحدة وحلفائها، فأسسوا إدارة ذاتية بحكم الأمر الواقع، وأصبحوا عمليا خارج سيطرة بغداد حتى سقوط النظام سنة 2003. وهكذا دخل العراق مرحلة جديدة، حيث تحولت العلاقة بين المركز والإقليم إلى علاقة معقدة مليئة بالتوتر والحوارات السياسية المستمرة حول توزيع السلطة والثروة. إن النظر المحايد إلى علاقة صدام حسين بالشيعة والأكراد يظهر أن الرجل كان يرى وحدة الدولة العراقية خطا أحمر لا يقبل المساومة، وأنه كان مستعدا لاستخدام القوة المفرطة للحفاظ على هذه الوحدة، لكنه في الوقت نفسه لم يتردد في تقديم بعض التناقضات التكتيكية حين كان يراها ضرورية لاستمرار حكمه. مثال ذلك إعادة إحياء المؤسسات الدينية في بعض المراحل، أو عرض الحوار السياسي على القادة الأكراد، غير أن تراكم الأزمات والعنف المتبادل على مدى عقود ترك ندوبا عميقة في النسيج الاجتماعي العراقي، وهو إرث ما زال العراق يتعامل مع تداعياته حتى اليوم. حين نتناول السؤال الشائك: هل كان صدام حسين ظالما بحق الشيعة والأكراد؟ نجد أنفسنا أمام ملف معقد لا يمكن أن يجاب عنه بنعم أو لا بشكل مبسط،
لأن الأحداث التي وقعت خلال حكمه امتدت لعقود طويلة وشملت سياقات سياسية وأمنية متغيرة. إن الإجابة الموضوعية تتطلب النظر إلى العوامل التي حكمت سلوك النظام ومقارنة السياسات المتبعة مع ما كان يراه صدام تهديداً للأمن القومي ووحدة الدولة العراقية. من ناحية الشيعة، كانت سياسته مزيجاً من الاحتواء والقمع. في سنوات حكمه الأولى حاول صدام أن يظهر نفسه كزعيم قومي يتجاوز الانقسامات الطائفية، فاستعان بعدد من الشخصيات الشيعية في حكومته ورفع شعارات الوحدة الوطنية. لكن مع انتصار الثورة الإيرانية واندلاع الحرب العراقية الإيرانية، تحول هذا النهج إلى الشك الأمني العميق بكل نشاط ديني أو سياسي شيعي يحتمل أن يكون موالياً لإيران. هنا لجأ النظام إلى حملات اعتقال وإعدام بحق بعض رجال الدين والشخصيات السياسية، وكانت أبرز تلك الحملات إعدام المرجع محمد باقر الصدر، وهو ما اعتبره كثيرون دليلاً على القمع الطائفي، بينما اعتبره النظام إجراءً ضد الخيانة والتعاون مع العدو الخارجي. الأحداث لم تقف عند هذا الحد، إذ جاءت انتفاضة الجنوب سنة 1991 لتشكل لحظة مفصلية في العلاقة بين النظام والشيعة. الانتفاضة التي شملت مدنا مثل النجف وكربلاء والبصرة تم قمعها بالقوة العسكرية الشديدة، ما أسفر عن مقتل عشرات الآلاف ودفن جثامين كثيرين في مقابر جماعية اكتشفت لاحقاً. هذه الأحداث تركت انطباعاً عميقاً لدى الشيعة بأنهم كانوا ضحية لنظام لم يتورع عن استخدام القوة القصوى للحفاظ على سلطته، بينما رآها النظام محاولة مدعومة خارجياً لإسقاط الدولة في لحظة ضعف بعد الحرب الخليجية الثانية. أما في علاقة صدام بالأكراد، فإن التوتر كان أعمق وأطول أمداً، إذ شهدت فترة حكمه مواجهات مسلحة متكررة مع الحركة الكردية المسلحة، إلى جانب محاولات تفاوض متقطعة. ذروة القمع جاءت خلال حملة الأنفال التي نفذت بين سنتي 1988 و 1989، حيث جرى تدمير مئات القرى الكردية وتهجير عشرات الآلاف من السكان واستخدام الأسلحة الكيميائية في حلبجة. هذه الحملة تعتبرها كثير من المنظمات الدولية جريمة إبادة جماعية، فيما بررها النظام بأنها عملية عسكرية لإنهاء تمرد مسلح تعاون مع إيران في زمن الحرب. عند تحليل هذه الأحداث من زاوية حيادية، يمكن القول إن سياسات صدام حسين اتسمت بطابع الدولة الأمنية التي تقدم استقرار السلطة ووحدة الأراضي على أي اعتبارات أخرى. لم يكن يفرق كثيرا بين معارض سياسي مسلح أو حركة مطلبية سلمية، إذ كان يرى أي تمرد تهديدا مباشرا للدولة ذاتها. هذه الرؤية جعلته يتخذ إجراءات صارمة لم ينجو فيها حتى بعض قيادات حزب البعث حين شك بولائهم. لكن تقييم الظلم لا يقتصر على نوايا النظام فقط، بل يمتد إلى النتائج الواقعية لتلك السياسات، التي شملت معاناة إنسانية هائلة وتهجيرا وقتلا جماعيا وتدمير قرى وبنى تحتية وإقصاء واسعا للمخالفين. ولذا فإن كثيرا من المؤرخين يرون أن تلك السياسات تركت إرثا من الانقسام الطائفي والعرقي في العراق ما زال يلقي بظلاله حتى اليوم. في المقابل، يرى بعض المدافعين عن صدام أن سياساته كانت ضرورية لمنع تقسيم العراق إلى دويلات طائفية وعرقية، وأن الدولة القوية التي بناها رغم قسوتها حافظت على تماسك البلاد في وجه ضغوط خارجية ومشاريع انفصالية داخلية. هذا الجدال ما زال مستمرا في الأوساط الأكاديمية والسياسية، بين من يراه طاغية أجرم بحق مكونات شعبه، ومن يراه زعيما صلبا دفع ثمنا باهظا لمحافظته على وحدة العراق. إن السؤال هل كان صدام ظالما ربما يبقى سؤالا مفتوحا يعتمد على زاوية النظر وموقع المراقب. فالشيعة الذين فقدوا أبنائهم في المقابر الجماعية يرونه رمزا للظلم، والأكراد الذين دمرت قراهم يعتبرونه المسؤول عن أسوأ كارثة إنسانية في تاريخهم الحديث. لكن هناك من يرى أن العراق ما بعد صدام دخل مرحلة من الفوضى والاقتتال الطائفي والاحتلال الأجنبي تفوق في قسوتها ما جرى قبل سقوطه، وهو ما يثير تساؤلات صعبة حول معنى العدالة والظلم في سياق السياسة والتاريخ.
حين اندلعت شرارة الحرب بين العراق وإيران في 22 من أيلول سنة 1980، كان العالم يقف على أعتاب صراع سيغير وجه المنطقة لعقد كامل. لم يكن النزاع وليد لحظة عابرة، بل نتيجة تراكمات سياسية وأمنية وفكرية امتدت لسنوات. فالعراق الذي خرج من سبعينيات حافلة بعمليات التنمية والتحديث وجد نفسه أمام جار شرقي يتبنى ثورة إسلامية بقيادة آية الله الخميني، رافعة شعار تصدير الثورة، الأمر الذي اعتبره صدام حسين تهديداً مباشراً لأمن العراق واستقراره الداخلي، خصوصاً أن شريحة كبيرة من الشعب العراقي كانت من الشيعة. يعود التوتر بين بغداد وطهران إلى اتفاق الجزائر الموقع سنة 1975 والذي أنهى حينها الصراع المسلح في منطقة شط العرب. الاتفاق نص على تقاسم السيادة على المجرى الملاحي الرئيس في الخليج العربي، وهو ما اعتبره صدام تنازلاً اضطرارياً أملي على العراق تحت ضغط إيراني في فترة كان فيها النظام العراقي يعاني من تمرد كردي واسع في شمال البلاد. ومع اندلاع الثورة الإسلامية في إيران سنة 1979 وسقوط نظام الشاه، وجد صدام الفرصة سانحة لإعادة النظر في ذلك الاتفاق وإلغاء ما اعتبره تنازلات مجحفة. زاد التوتر مع الخطاب الثوري الإيراني الذي دعا علناً إلى إسقاط الأنظمة البعثية والكافرة في المنطقة، وأصبح العراق الهدف الأول لهذا الخطاب نظراً لموقعه الجغرافي وأهميته النفطية والسياسية. هذا المناخ المشحون دفع بغداد إلى حشد قواتها على الحدود في وقت كانت إيران لا تزال تعيد ترتيب جيشها بعد تصفية طالت كبار قادته إثر الثورة. في اليوم المشهود أعلن العراق رسمياً إلغاء اتفاق الجزائر وبدء العمليات العسكرية ضد إيران. اجتاحت القوات العراقية الحدود في هجوم واسع النطاق استهدف السيطرة على مناطق حدودية استراتيجية مثل المحمرة وعبادان. خلال الأسابيع الأولى حققت القوات العراقية تقدماً سريعاً مستفيدة من الفوضى الداخلية في إيران، لكن القتال سرعان ما تحول إلى حرب استنزاف دموية. بدأت إيران بحشد الجماهير في إطار حرب مقدسة، وشكلت قوات الحرس الثوري وميليشيات البسيج التي اعتمدت على تكتيكات الموجات البشرية لاختراق خطوط الدفاع العراقية. ومع مرور الوقت استعادت الجيش الإيراني زمام المبادرة وشن هجمات مضادة أجبرت القوات العراقية على التراجع من معظم الأراضي التي احتلتها. تحولت الحرب تدريجياً إلى صراع شامل امتد على طول جبهة تتجاوز 1000 كيلومتر، استخدمت فيه أحدث الأسلحة التي كانت متاحة في حينه: دبابات سوفيتية وفرنسية، طائرات مقاتلة من طراز ميغ وسوخوي وميراج، وصواريخ بعيدة المدى. كما شهدت الحرب استخداماً واسعاً للأسلحة الكيميائية خاصة في جبهات الجنوب، ما أضاف بعداً مأساوياً لها. المدن الكبرى لم تكن بمنأى عن القصف، فقد دخل الطرفان فيما عرف بحرب المدن، حيث تبادلوا قصف المراكل السكنية بالصواريخ البعيدة المدى. وفي مرحلة لاحقة اندلعت حرب الناقلات في الخليج العربي، إذ استهدفت كل من بغداد وطهران ناقلات النفط والمنشآت النفطية لحرمان الآخر من الموارد المالية اللازمة لتمويل القتال. على الصعيد الداخلي شكلت الحرب عبئاً هائلاً على الاقتصاد العراقي، فرغم عائدات النفط الضخمة في بداية الثمانينيات، إلا أن تكلفة المجهود الحربي كانت مذهرة. لجأ العراق إلى الاقتراض بكثافة من دول الخليج، خصوصاً السعودية والكويت، ما جعلهم مثقلاً بالديون مع نهاية الحرب. كما فرضت الحكومة تعبئة شاملة للموارد البشرية، فأصبح معظم الشباب في جبهات القتال، في حين أعيد توجيه الإنتاج ليخدم الاحتياجات العسكرية. ومع ذلك نجح النظام في الحفاظ على تماسك الجبهة الداخلية عبر خطاب تعبوي قومي قدم الحرب على أنها دفاع عن البوابة الشرقية للأمة العربية ضد التوسع الفارسي. واستثمر صدام هذا الخطاب لتجديد قبضته الأمنية، فصارت المعارضة السياسية شبه معدومة، وارتفعت مكانته كزعيم قومي في نظر كثير من العرب الذين رأوا في الحرب سداً منيعاً أمام الثورة الإيرانية. على الساحة الدولية اتسم موقف القوى الكبرى بالتوازن الحذر، فقد دعمت الولايات المتحدة والعواصم الغربية العراق بشكل غير مباشر، ووفرت له معلومات استخباراتية ومساعدات تقنية، لأنها رأت في إيران بعد الثورة
خصما خطيرا. في نفس الوقت واصلت موسكو تزويد بغداد بالسلاح للحفاظ على نفوذها في المنطقة. أما إيران فاعتمدت على قدراتها الذاتية وشبكات التهريب للحصول على السلاح، بالإضافة إلى دعم محدود من بعض الدول مثل كوريا الجنوبية وليبيا وسوريا. استمر النزاع 8 سنوات كاملة، وهي أطول حرب تقليدية في القرن العشرين. ومع حلول سنة 1988 استنزف الطرفان مواردهما إلى الحد المقصى. وافقت إيران في النهاية على قرار مجلس الأمن رقم 598 الذي دعا إلى وقف إطلاق النار والعودة إلى الحدود الدولية. لم تسفر الحرب عن تغييرات حدودية كبرى، لكنها خلفت أكثر من 1,000,000 قتيل وجريح وأضرارا اقتصادية قدرت بمئات المليارات من الدولارات. الحرب العراقية الإيرانية تركت إرثا ثقيلا على كلا البلدين، فالعراق خرج من الحرب منهكا اقتصاديا وغارقا في الديون، لكنه احتفظ بجيش ضخم وخبرة قتالية هائلة، مما عزز ثقته بنفسه وأدى إلى سياسات أكثر جرأة في السنوات اللاحقة. أما إيران فرغم خسائرها الفادحة فقد عززت الثورة الإسلامية سلطتها الداخلية ووحدت صفوفها تحت قيادة الخميني. حين وضعت الحرب العراقية الإيرانية أوزارها في صيف سنة 1988 كان العراق يظن أنه يقف على أعتاب مرحلة جديدة من التعافي والبناء، غير أن الواقع كان أكثر تعقيدا مما تصور قادة بغداد. فالخزينة العراقية كانت مثقلة بديون تجاوزت 40 مليار دولار، أغلبها لدول الخليج التي دعمت العراق طوال الحرب، في حين كان الاقتصاد بحاجة إلى إعادة هيكلة شاملة لإصلاح ما دمرته سنوات القتال الطويلة. الجيش العراقي كان ضخما ومتمرسا بعد 8 سنوات من الحرب، لكن إبقاءه في حالة تعبئة عالية كلف الدولة ميزانيات ضخمة لم تعد قادرة على تحملها. في هذا السياق المضطرب بدأ التوتر بين بغداد وجيرانها الخليجيين، خصوصا الكويت. كان العراق يرى أن الدعم الخليجي له خلال الحرب لم يكن مجرد قروض عادية، بل مساهمة في معركة عربية مشتركة ضد إيران، ولذلك طالب بتحويل تلك القروض إلى منح غير مستردة. لكن الكويت ودولا أخرى تمسكت بحقها في استرداد الأموال، وبدأت الأزمة تأخذ طابعا سياسيا واقتصاديا متصاعدا. أضف إلى ذلك أن بغداد اتهمت الكويت بالإضرار بمصالحها الاقتصادية من خلال زيادة إنتاج النفط بما يتجاوز حصص منظمة أوبك، الأمر الذي أدى إلى انخفاض أسعار النفط في السوق العالمية، وهو ما اعتبره العراق خيانة صريحة لجهوده في إعادة بناء اقتصاده المنهك. مع مرور الأشهر ازداد الخطاب العراقي حدة، وتحول النزاع إلى أزمة مفتوحة. اتهم صدام الكويت بسرقة النفط من حقل الرميل الحدودي عبر الحفر المائل، وهو ما نفته الكويت، لكن بغداد اعتبرته عملا عدوانيا يستوجب الرد. وفي 2 آب سنة 1990 اتخذ العراق قرارا مصيريا باجتياح الكويت، فدخلت قوات الحرس الجمهوري بسرعة خاطفة إلى الأراضي الكويتية وسيطرت على العاصمة خلال ساعات قليلة في واحدة من أسرع العمليات العسكرية في المنطقة. الخطوة العراقية هزت العالم بأسره، فقد اعتبر المجتمع الدولي أن ضم الكويت تهديد مباشر للنظام الدولي القائم على احترام سيادة الدول. صدرت إدانات واسعة من مجلس الأمن، وتبعها قرارات بفرض عقوبات اقتصادية شاملة على العراق. كما بدأت الولايات المتحدة تشكيل تحالف دولي واسع ضم أكثر من 30 دولة، هدفه إجبار بغداد على الانسحاب من الكويت. في الوقت نفسه حاول العراق تبرير غزوه عبر خطاب سياسي يربط القضية بتحرير فلسطين وبمواجهة النفوذ الأمريكي في الخليج، لكن هذا الطرح لم يلقى قبولا عالميا وأدى إلى مزيد من العزلة. مع اقتراب نهاية سنة 1990 كان عشرات الآلاف من القوات الأمريكية والبريطانية والفرنسية قد انتشرت في السعودية في إطار عملية درع الصحراء استعدادا لأي مواجهة محتملة. العراق من جانبه أعلن ضم الكويت رسميا باعتبارها المحافظة 19، ورفض كل الدعوات للانسحاب دون شروط. المفاوضات الأخيرة في جنيف بين وزير الخارجية العراقي طارق عزيز ونظيره الأمريكي جيمس بيكر فشلت في تحقيق أي اختراق، ما جعل الخيار العسكري يبدو حتميا.
في 17 من كانون الثاني سنة 1991 بدأت عملية عاصفة الصحراء، وهي واحدة من أكبر الحملات الجوية في التاريخ الحديث. خلال أسابيع قليلة شن التحالف الدولي آلاف الغارات على أهداف عسكرية وبنية تحتية في العراق والكويت، مدمرا شبكات الاتصال ومراكز القيادة ومخازن السلاح. الجيش العراقي وجد نفسه تحت قصف مستمر أضعف قدرته على المقاومة قبل بدء الهجوم البري. وفي 24 من شباط بدأ التحالف المرحلة البرية من العمليات، وتمكن خلال 100 ساعة فقط من تحرير الكويت وإلحاق هزيمة ساحقة بالقوات العراقية التي انسحبت بشكل متسارع، تاركة وراءها كميات هائلة من المعدات المدمرة. الهزيمة كانت مدمرة على الصعيد العسكري والسياسي، فقد فرضت على العراق سلسلة من العقوبات القاسية التي استمرت لسنوات لاحقة، وشملت حظر تصدير النفط إلا ضمن برنامج النفط مقابل الغذاء. كما أجبر العراق على قبول فرق التفتيش الدولية لمراقبة أسلحة الدمار الشامل، وهو ما اعتبره النظام مساسا بسيادته الوطنية. الأوضاع الداخلية ازدادت تعقيدا، إذ اندلعت انتفاضات شعبية في الجنوب ذي الغالبية الشيعية وفي الشمال الكردي، الأمر الذي أجبر النظام على خوض معارك جديدة لإعادة فرض سيطرته. رغم ذلك استطاع صدام حسين البقاء في الحكم مستندا إلى قوة أجهزته الأمنية وإلى إحكام قبضته على مؤسسات الدولة. استغل النظام الخطاب القومي لتصوير ما جرى على أنه مواجهة غير متكافئة بين العراق وأكبر قوة في العالم، واستثمر مشاهد الدمار والعقوبات لإعادة إنتاج صورة الحصار البطلي. لكن الحقيقة أن غزو الكويت مثل نقطة تحول مفصلية جعلت العراق محاصرا سياسيا واقتصاديا وعسكريا، وأصبح مسرحا لتوازنات القوى الدولية في مرحلة ما بعد الحرب الباردة. هذه المرحلة شكلت بداية انحدار طويل في وضع العراق الإقليمي والدولي، إذ فقدت بغداد معظم أوراق الضغط التي كانت تملكها قبل الحرب، وانخفضت قدرتها على لعب دور قيادي في العالم العربي. كما بدأت عواقب الحصار تظهر على المجتمع العراقي، فانهارت العملة المحلية، وارتفعت معدلات الفقر والبطالة، وتدهور النظام الصحي والتعليمي بشكل غير مسبوق. هذا الوضع المتأزم سيشكل الخلفية للأحداث اللاحقة التي ستقود في النهاية إلى الغزو الأمريكي للعراق سنة 2003، لكن ذلك كان فصلا آخر من القصة. حين انتهت حرب الخليج الثانية في مطلع تسعينيات القرن العشرين، دخل العراق مرحلة جديدة لا تقل خطورة عن أهوال القتال ذاته. فقد فرض مجلس الأمن الدولي بضغط مباشر من الولايات المتحدة وبريطانيا حزمة واسعة من العقوبات الاقتصادية والسياسية على النظام العراقي. كان هدفها المعلن نزع أسلحة الدمار الشامل وضمان عدم تهديد العراق لجيرانه من جديد، غير أن هذه العقوبات تحولت إلى حصار خانق طال كل مفاصل الحياة اليومية للشعب العراقي، وامتد تأثيره على الاقتصاد والتعليم والصحة بشكل كارثي. اتخذت سلسلة قرارات دولية مثل القرار رقم 670 والقرار رقم 702 التي نصت على حظر استيراد وتصدير السلع كافة باستثناء ما يلبي الحاجات الإنسانية البسيطة. كما فرضت قيود على الطيران المدني، وأغلقت الحدود التجارية تقريبا، ما أدى إلى انهيار واسع في البنية التحتية العراقية التي كانت تعتمد إلى حد كبير على استيراد المعدات وقطع الغيار. على المستوى الداخلي واجه صدام حسين تحديا مضاعفا، فمن جهة كان مطالبا بإقناع المجتمع الدولي بالتعاون مع لجان التفتيش عن الأسلحة، ومن جهة أخرى كان عليه أن يضبط الشارع العراقي الغاضب من تدهور الأوضاع المعيشية. لجأ النظام إلى سياسة توزيع الحصص الغذائية بنظام البطاقات، وهي الخطوة التي ساعدت على منع المجاعة الشاملة، لكنها لم توقف التدهور الاقتصادي. وبالتوازي أطلق صدام حملة إعلامية واسعة صور فيها الحصار على أنه مؤامرة صهيونية أمريكية تستهدف كرامة العراق وعزته. كان لهذه المرحلة أثر بالغ في إعادة تشكيل بنية المجتمع العراقي،
فقد أدى الفقر المدقع إلى ازدياد معدلات الهجرة غير الشرعية وتنامي السوق السوداء وتراجع الطبقة الوسطى التي كانت ركيزة الدولة في السبعينيات والثمانينيات. كما انعكست الأوضاع على قطاع التعليم الذي شهد تراجعا حادا في نسب الالتحاق بالمدارس والجامعات بسبب عجز الأهالي عن تحمل التكاليف أو الحاجة إلى انخراط أبنائهم في سوق العمل المبكر. أما قطاع الصحة فقد تدهور بشكل مروع نتيجة نقص الأدوية والمستلزمات الطبية، وهو ما وثقته تقارير الأمم المتحدة التي أشارت إلى ارتفاع كبير في معدلات وفيات الأطفال وسوء التغذية. في المقابل، استغل صدام حسين سنوات الحصار لتعزيز قبضته على الحكم، فأجرى تعديلات على هيكل حزب البعث، وأعاد توزيع الولاءات داخل الجيش وأجهزة الأمن لضمان بقائهم موالين له. كما عمد إلى استثمار خطاب الصمود والمقاومة لتثبيت شرعيته، فحول الحصار إلى أداة تعبئة وطنية أظهره في صورة الحاكم الذي يتحدى العالم دفاعا عن سيادة بلاده. في منتصف التسعينيات حاول النظام العراقي كسر العزلة الدولية عبر برنامج النفط مقابل الغذاء الذي أقره الأمم المتحدة عام 1995. سمح البرنامج للعراق ببيع كمية محدودة من النفط مقابل شراء الغذاء والدواء والاحتياجات الإنسانية الأساسية. ورغم أن هذا البرنامج خفف نسبيا من معاناة العراقيين، إلا أنه لم ينهي الأزمة، إذ بقيت معدلات الفقر والبطالة مرتفعة، وبقيت البنية التحتية على حالها من الانهيار والتهالك. سياسياً، كانت سنوات الحصار فرصة لخصوم النظام في الداخل والخارج لتشكيل تحالفات معارضة أكثر تنظيماً، فقد تكاثرت مؤتمرات المعارضة في لندن وطهران، وأخذت تطالب المجتمع الدولي بتغيير النظام في بغداد، فيما كانت واشنطن تعمل على دعم بعض هذه الفصائل سراً وعلناً. لكن صدام الذي كان يدرك خطورة هذه التحركات لجأ إلى أسلوب القمع المباشر لكل صوت معارض، ما جعل البلاد تعيش في حالة خوف دائم وغياب شبه كامل للحياة السياسية الحرة. في هذه الفترة تشكلت ملامح ما سيكون لاحقا مشهدا جديدا في العراق: دولة مثقلة بالعقوبات، اقتصاد مدمر، مجتمع يزداد تشرذما، ومعارضة خارجية تنسق مع القوى الغربية وتمهد لحلقة قادمة من المواجهة مع النظام. كانت هذه السنوات بمثابة هدنة غير معلنة، لكنها هدنة حبلى بالصراعات المؤجلة التي ستنفجر في مطلع الألفية الجديدة مع عودة الحديث عن أسلحة الدمار الشامل وتهيئة المسرح السياسي لحرب أشد وقعا من سابقتها. مع بداية الألفية الجديدة، دخل العراق مرحلة حساسة بعد سنوات طويلة من الحصار والعزلة الدولية. كان النظام العراقي لا يزال قويا من حيث الهيكلية العسكرية والسيطرة الأمنية، لكنه كان يعاني داخليا من التراجع الاقتصادي والاجتماعي وفقدان جزء كبير من القدرة التنافسية على الساحة الدولية. في المقابل، بدأت الولايات المتحدة الأمريكية إعادة رسم أولوياتها الاستراتيجية في الشرق الأوسط بعد أحداث 11 من أيلول سنة 2000، حيث ركزت على ما سمته محاربة الإرهاب وتأمين مصادر الطاقة والحفاظ على حلفائها في المنطقة. هذه البيئة أوجدت توازنا هشا بين صمود النظام العراقي على الساحة الداخلية وازدياد الضغط الدولي عليه. في هذه الفترة اتخذت واشنطن خطوات متدرجة لوضع العراق تحت مراقبة دقيقة، وشملت استخدام أجهزة الاستخبارات الدولية لتجميع معلومات عن برامج الأسلحة العراقية، إضافة إلى متابعة تحركات الجيش العراقي والتقارير المتعلقة بصواريخ أرض وقواعد الصواريخ البعيدة المدى. كما عززت الولايات المتحدة حلفاتها الإقليمية والدولية، فبجانب المملكة المتحدة وأستراليا انضم الدول الخليج الرئيسية إلى خطة الضغط السياسي والدبلوماسي على بغداد، وتم تنفيذ تدريبات مشتركة للقوات في السعودية والكويت لإعداد القوات البرية والجوية لأي مواجهة محتملة. في العراق واجه صدام حسين تحديا مزدوجا، فبينما حاول الحفاظ على صورة الدولة الصامدة أمام العقوبات والحصار،
كانت الأجهزة الاستخباراتية العراقية ترصد كل تحركات الدول الغربية وإمكانياتها العسكرية في المنطقة. كان الجيش العراقي في حالة استعداد جزئي، لكن السنوات الطويلة من الحصار قلصت القدرة اللوجستية وقوة التخزين والصيانة للعتاد العسكرية. ومع ذلك تم تكثيف التدريبات العسكرية ورفع الجاهزية الأمنية للحدود وتعزيز المواقع الاستراتيجية في بغداد والمناطق النفطية والمطارات العسكرية. تزامن ذلك مع حملة دبلوماسية عراقية حاولت من خلالها التقليل من الضغوط الدولية عبر إرسال رسائل إلى الأمم المتحدة والتأكيد على الالتزام ببرامج التفتيش الدولية مع نفي وجود أي برنامج للأسلحة النووية أو الكيميائية أو البيولوجية. كانت هذه الرسائل موجهة لإقناع بعض الدول الأوروبية بالتخفيف من حدة العقوبات، لكنها لم تجد تجاوبا كبيرا بسبب الشكوك المتزايدة حول التزام بغداد الكامل، بالإضافة إلى ضغط الإدارة الأمريكية التي رأت في العراق تهديدا محتملا للأمن العالمي. بحلول سنة 2002 تصاعد الخطاب الأمريكي وأعلنت الإدارة أن العراق يشكل خطرا محدقا بسبب ما وصفته بامتلاكه أسلحة دمار شامل محتملة وبقدرته على دعم الإرهاب. وأصدر مجلس الأمن قرارات تدعو العراق إلى التعاون الكامل مع لجان التفتيش. وفي الوقت نفسه بدأت واشنطن ببناء الرأي العام العالمي من خلال وسائل الإعلام، مؤكدة أن أي تقاعس من النظام العراقي قد يؤدي إلى حرب لا مفر منها. مع بداية 2003 بدأت التحضيرات العسكرية تتسارع بشكل كبير. تمركزت القوات الأمريكية والبريطانية في قواعد في الكويت والسعودية، إضافة إلى تحرك قوات بحرية في الخليج العربي وتجنيد طائرات مقاتلة وطائرات استطلاع حديثة. كان الهدف من هذه التحضيرات مزدوجا: أولا الضغط على صدام حسين لإجباره على الانسحاب عن أي ادعاءات حول أسلحة محتملة، وثانيا التأكد من جاهزية القوات لأي عملية هجومية تشمل الغارات الجوية والهجوم البري على بغداد. في الداخل العراقي استمرت الحملات الإعلامية التي ركزت على خطاب الصمود والتحدي، وبرزت محاولات النظام تصوير أي تهديد خارجي على أنه محاولة غربية لإخضاع العراق مرة أخرى بعد سنوات الحصار الطويلة. لكن في الوقت نفسه بدأ شعور الخوف يتسلل إلى المجتمع، حيث بدأت الإشاعات عن تحركات التحالف الدولي ونقص الموارد الحيوية والحالة الاقتصادية المتردية تؤثر على حياة الناس اليومية. وبرزت ضغوط اجتماعية متزايدة على النظام للحفاظ على السيطرة دون أي هزة قوية قد تهدد استقراره. مع منتصف 2003 تم الإعلان رسميا عن بدء العمليات العسكرية تحت اسم عراقية حرة أو عملية الحرية للعراق، وهي واحدة من أوسع الحملات الجوية والبرية في التاريخ الحديث. شملت مئات الآلاف من الجنود، آلاف المركبات المدرعة، ومئات الطائرات المقاتلة والمحورية والصواريخ الدقيقة الموجهة. بدأت الغارات الجوية على مواقع القيادة العسكرية والمطارات والمخازن اللوجستية العراقية، ما أضعف قدرات الجيش العراقي على المقاومة. وفي غضون أسابيع دخلت القوات البرية العراقية إلى المدن الساحلية والشمالية وتمكنت من تفكيك خطوط الدفاع الرئيسية، بينما سقطت العاصمة بغداد بعد مواجهة محدودة نسبيا بسبب الانهيار التدريجي للقدرة الدفاعية والنظام الإداري. الغزو الأمريكي أدى إلى انهيار شبه كامل لبنية الدولة العراقية وسقوط النظام السياسي الذي حكم العراق لعقود. على المستوى الدولي مثل الغزو نقطة تحول في العلاقات الإقليمية والدولية، وأعاد رسم خريطة القوة في الشرق الأوسط، وأبرز دور الولايات المتحدة كقوة عظمى قادرة على فرض إرادتها على المنطقة. أما على المستوى الداخلي فقد أحدث الغزو أزمة كبيرة مع فقدان السيطرة على المؤسسات وبدء مرحلة جديدة من الفوضى السياسية والاجتماعية والأمنية التي شكلت خلفية للصراعات الداخلية التي ستستمر لعقود لاحقة. هذه المرحلة تمثل فصلا حاسما في تاريخ العراق الحديث، إذ جمع بين انهيار قوة الدولة، صعود التدخل الدولي المباشر، وتغير المشهد الإقليمي بشكل لم يعرفه العراق مثيلا له منذ عقود. كما أظهرت تجربة الغزو كيف أن تحالفات القوة العالمية والقدرات العسكرية المتفوقة يمكن أن تحدد مصير الدول بغض النظر عن تاريخها أو خبراتها العسكرية السابقة، وهو درس أصبح محط دراسة وتحليل للباحثين في العلوم السياسية والعسكرية على حد سواء. مع سقوط بغداد في ربيع 2003 دخل العراق مرحلة جديدة من التاريخ لم يشهد لها مثيلا منذ عقود.
انهيار الدولة المركزية واندلاع الفوضى السياسية أوجد فراغاً أمنياً واجتماعياً هائلاً، دفع التحالف الدولي بقيادة الولايات المتحدة إلى فرض إدارة مؤقتة عرفت باسم السلطة المؤقتة لإدارة العراق، والتي بدأت فوراً في إعادة تنظيم البنية السياسية والاجتماعية. الهدف المعلن كان بناء دولة ديمقراطية حديثة قادرة على إدارة مواردها الداخلية وتحقيق الاستقرار بعد سنوات طويلة من الحصار والحروب. في البداية ركزت الإدارة الأمريكية على إعادة بناء المؤسسات الأساسية، بما في ذلك وزارة الداخلية، الجيش الجديد، والمحاكم، إلى جانب إعادة تفعيل شبكة الكهرباء والمياه والمستشفيات. كان التحدي كبيراً، إذ كانت البنية التحتية مدمرة تماماً، ونقص الخبرة الفنية والإدارية واضحاً بعد سنوات من سيطرة الأجهزة الأمنية على مفاصل الدولة. ومع كل ذلك، بدأت جهود إعادة التوظيف وإعادة التأهيل تستهدف فئات الشباب، بينما حاولت الإدارة المؤقتة منع انهيار كامل للهيكل الاجتماعي عبر توزيع المساعدات الإنسانية والمواد الأساسية من خلال برامج مدروسة. مع مرور الأشهر، بدأت المقاومة العراقية تتشكل تدريجياً، مستندة إلى جماعات مختلفة من الناشطين العسكريين والسياسيين وأفراد الحرس السابقين، وأيضاً مجموعات عشائرية وطائفية. تركزت المقاومة في البداية في المدن الجنوبية والشمالية، حيث كان سكان الشيعة والكرد يملكون القدرة على تنظيم صفوفهم بسرعة. استخدمت المقاومة تكتيكات حرب العصابات، من تفجيرات ومهاجمات محدودة إلى استهداف المنشآت العسكرية والتحركات الأمريكية، ما جعل السيطرة على الأراضي العراقية عملية صعبة ومعقدة، وأجبر القوات الأجنبية على الانتشار الكثيف وإقامة نقاط تفتيش وحواجز في كل المدن الكبرى. على المستوى الاجتماعي، شكل الاحتلال والتحولات السياسية ضغطاً هائلاً على المجتمع العراقي، فقد بدأ صدام حسين يصبح رمزاً في الذاكرة الجمعية للطبقات المختلفة، بين من يرى في سقوطه نهاية استبداد طويل، ومن يعتبره ضابطاً حافظاً للوحدة الوطنية والدفاع عن سيادة العراق. في الوقت نفسه، أدت إعادة تشكيل المؤسسات السياسية إلى صعود أحزاب وجماعات جديدة، بعضها مدعوم خارجياً، ما أضاف بعداً معقداً للتنافس السياسي الداخلي، وأدى إلى زيادة الاحتكاكات الطائفية والمذهبية بين السنة والشيعة، مع صعود نفوذ الكرد في الشمال عبر الحكومة الذاتية في أربيل والسليمانية. اقتصادياً، واجه العراق تحديات هائلة، إذ كانت معظم القطاعات الإنتاجية مدمرة أو شبه متوقفة. برنامج إعادة الإعمار الدولي بدأ في تقديم الدعم المالي والفني، لكنه واجه صعوبات بسبب الهجمات المستمرة على مواقع البنية التحتية، وفقدان الخبرات الفنية واستمرار التوتر الأمني، الذي منع الشركات الأجنبية من العمل بحرية. البنية النفطية، رغم كونها العمود الفقري للاقتصاد العراقي، كانت مستهدفة بشكل مستمر من المقاومة، ما أثر على قدرة الدولة الجديدة على تمويل مشاريع التنمية وإعادة الإعمار. سياسياً، شهدت هذه المرحلة تأسيس برلمان مؤقت وانتخاب مجلس تشريعي منتخب، بالإضافة إلى وضع دستور جديد تم تبنيه بعد نقاشات موسعة بمشاركة أحزاب متعددة وطوائف مختلفة. لكن العملية السياسية واجهت صعوبات حقيقية بسبب الانقسامات الطائفية والمذهبية، فضلاً عن تأثير التحالف الدولي الذي كان يمارس ضغطاً مستمراً لتوجيه السياسة العراقية وفق مصالحه الاستراتيجية في المنطقة. كما أدت هذه التحولات إلى ظهور صراعات نفوذ داخل الحكومة الجديدة بين الفصائل الشيعية المتنوعة والسنة الذين شعروا بالإقصاء، إلى جانب قوة الكرد التي حاولت توسيع سلطتها المحلية مع الحفاظ على علاقات قوية مع واشنطن. الأجهزة الأمنية الجديدة شكلت محوراً أساسياً في محاولة إعادة فرض السيطرة،
لكنها واجهت تحديات كبيرة بسبب تهديدات المقاومة المستمرة وانخراط بعض العناصر السابقة في الجيش العراقي أو أجهزة الحرس السابق في أعمال انتقامية. استمر العنف في بغداد وبقية المدن الكبرى مع استمرار الهجمات على المنشآت الحكومية، ما دفع إلى فرض حالة الطوارئ بشكل متكرر وزيادة الاعتماد على القوات الأجنبية لتأمين المرافق الحيوية والحكومية. وبينما كانت الحياة اليومية للعراقيين تمضي بالصعوبة، شهدت البلاد تحولات اجتماعية مهمة، إذ بدأت جماعات المجتمع المدني في الانخراط في برامج تعليمية وصحية، بينما ظهرت مبادرات لإعادة الإعمار المحلي من خلال التعاون بين السكان المحليين والمنظمات الدولية. ومع ذلك بقيت المخاطر الأمنية تهدد هذه البرامج باستمرار، ما جعل الإنجازات بطيئة ومتقطعة. خلال هذه المرحلة برزت صورة العراق على الساحة الدولية كمختبر لتجربة إعادة بناء دولة حديثة في ظل احتلال خارجي ومجتمع متنوع ثقافيا وطائفيا يتحدى الصراعات الداخلية والخارجية في الوقت نفسه. كان صدام حسين غائبا جسميا عن المشهد، لكن إرثه السياسي والعسكري ظل حاضرا في ذهن العراقيين، سواء كرمز للمقاومة أو كنموذج للحكم الأوتقراطي. وقد شكلت هذه المرحلة جسرا نحو أحداث لاحقة أكثر تعقيدا، بما في ذلك تصاعد المقاومة المسلحة وتزايد الانقسامات الطائفية وتحديات إعادة بناء اقتصاد يعتمد على النفط والبنية التحتية المدمرة. خلاصة هذه الفترة تكمن في أن العراق بعد الغزو لم يكن مجرد دولة محتلة، بل كان ساحة معقدة للصراع بين رغبة شعب في إعادة بناء نفسه ووجود قوة عسكرية أجنبية تسعى إلى إعادة تشكيله سياسياً، مع استمرار تأثير التاريخ الطويل للنظام السابق على هياكل السلطة والمجتمع، ما جعل السنوات الأولى للاحتلال مرحلة مفصلية حاسمة في تاريخ العراق الحديث، تحمل في طياتها تحديات مستمرة وتأثيرات سياسية واجتماعية واقتصادية عميقة امتدت لعقود لاحقة. مع تقدم سنوات الاحتلال الأمريكي للعراق، بدأت المقاومة المسلحة تأخذ بعداً متسعاً وملحوظاً على الساحة العراقية. فبعد أن استقرت القوات الأمريكية وتحولت بغداد وبقية المدن الكبرى إلى مناطق انتشار كثيف، ظهرت جماعات مسلحة متنوعة من أصول محلية وطائفية، مستعدة لمواجهة أي تحرك أمريكي أو محاولة فرض السيطرة الكاملة. بدأت المقاومة بالاعتماد على تكتيكات حرب العصابات، من تفجيرات محددة تستهدف القوافل العسكرية إلى هجمات مفاجئة على مواقع حيوية، ما جعل الأمن داخل المدن الكبرى هشاً، وأجبر القوات الأجنبية على نشر مئات النقاط الأمنية ونقاط التفتيش في كل منطقة حيوية. تصاعدت الهجمات بشكل تدريجي مع تصعيد استخدام العبوات الناسفة المزروعة على الطرق، والتي أصبحت أداة أساسية للمقاومة لإلحاق خسائر كبيرة بالقوات الأمريكية والحلفاء. كما شهدت تلك الفترة ظهور فرق متخصصة لاستهداف الطيران والدروع العسكرية، واستغلال معرفة المقاتلين المحليين بالجيوب الحضرية والشوارع الضيقة لتوجيه ضربات مفاجئة، ما ساهم في زيادة التكلفة البشرية والمادية للوجود الأمريكي. على الصعيد السياسي، أدى تصاعد المقاومة إلى ضغوط متزايدة على الإدارة الأمريكية لدراسة إعادة انتشار القوات وتعزيز التعاون مع فصائل سياسية عراقية يمكنها تقليل العنف الداخلي. هذا التوازن الهش بين القوة العسكرية المباشرة ومحاولة إشراك السياسيين المحليين شكل محوراً رئيسياً لإدارة الاحتلال، لكنه لم يحقق الاستقرار الكامل. في المقابل، اعتمدت الفصائل المسلحة على خطاب قومي وديني لزيادة حشد الدعم الشعبي، مع التأكيد على أن الاحتلال يمثل تهديداً مباشراً للهوية الوطنية العراقية والدينية. اقتصادياً، أدت العملية المستمرة إلى تعطيل حركة الاقتصاد المحلي، إذ أصبح من الصعب إعادة تشغيل البنية التحتية بشكل كامل،
وتراجعت حركة الأسواق بسبب الخوف من الهجمات المفاجئة. تضرر قطاع النفط بشكل محدود، لكنه كان كافياً لزيادة التوتر بين الحكومة المؤقتة والقوى المسلحة، خصوصاً في المناطق الجنوبية والغربية التي شهدت نشاطاً واسعاً للفصائل المقاومة. كما أثر استمرار العنف على عمل المؤسسات التعليمية والصحية، إذ كان التهديد الأمني يمنع الطلاب والأطباء من الوصول إلى أماكن عملهم، ما زاد من تدهور الوضع الاجتماعي. ومع تصاعد المقاومة، ظهرت تحالفات جديدة بين الفصائل المسلحة، بعضها قائم على الانتماء الطائفي أو المذهبي، وبعضها على الولاء السياسي أو القومي. هذه التحالفات ساهمت في تنظيم الهجمات وتنسيق العمليات ضد القوات الأجنبية، لكنها في نفس الوقت أوجدت صراعات داخلية بين الفصائل نفسها، ما أدى إلى مواجهات محدودة بين المجموعات المسلحة على النفوذ والموارد. على المستوى المجتمع المدني، بدأ العراقيون يشعرون بعبء مزدوج، من جهة الخوف من الهجمات المستمرة، ومن جهة أخرى الضغط المتزايد لإعادة بناء حياتهم وسط صراع مستمر بين قوى الاحتلال والفصائل المسلحة. حاولت بعض المنظمات الدولية والإنسانية تقديم الدعم، لكن تكرار الهجمات جعل وصول المساعدات صعباً، ما أدى إلى استمرار ضعف الخدمات الأساسية وزيادة معدلات الفقر والبطالة. في هذه المرحلة أصبح واضحاً أن العراق أصبح ساحة صراع متشابك بين قوة احتلال عسكرية متفوقة تقنياً ومجتمع مسلح داخلياً وفصائل سياسية متنافسة وتهديدات اقتصادية مستمرة نتيجة للعنف والدمار المتراكم. وقد أظهرت هذه المرحلة بوضوح أن أي محاولة لإعادة بناء الدولة العراقية تتطلب استراتيجيات متعددة الأبعاد تشمل السياسة والأمن والاقتصاد والمجتمع، إذ إن أي إهمال لأي بعد قد يؤدي إلى تفاقم الأزمة بشكل كبير. كما ساهمت هذه الفترة في إعادة تعريف دور صدام حسين في الذاكرة العراقية. هو غائب جسديا، لكن إرثه العسكري والسياسي يظهر في كيفية تنظيم المقاومة وفهم الأفراد لتوازن القوى، وما يزال البعض يعتبره أمزا للمواجهة ضد التدخل الخارجي، بينما يراه الآخرون كرمز لسنوات القمع والسلطة المطلقة. هذا التباين في الرؤية ساهم في استمرار الانقسامات الاجتماعية والسياسية، وجعل من عملية الاستقرار مهمة شاقة ومعقدة. خلاصة هذه المرحلة تكمن في أن العراق أصبح ميدانا معقدا بين مقاومة شاملة على الأرض، احتلال عسكري متقدم تقنيا، ومجتمع يعاني ضغوطا اقتصادية واجتماعية هائلة، في حين استمرت صراعات النفوذ بين الفصائل السياسية، ما جعل السنوات الأولى للاحتلال فترة حرجة حافلة بالتحديات التي لم يستطع التغلب عليها بسهولة، ووضعت الأساس لأحداث لاحقة أكثر تصعيدا وتأثيرا على مستقبل العراق.